السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم في محل سالي أدوات كهرباء منزلية. عندنا chauffage Sonaric، راح نبدلولوش ال gicleur تاعو باش يولي يمشي بالقرعة للغاز. هاوليكم الشوفاج، نعاودو ساهل خلاص هو التبدال، قلبو برك عبدو. ايوا عندنا الشوفاج نقلبوه هكذا، عندنا هادي نلقاوها راكب، هادي هك، هادي نسقطوها ونعاودو نبدلو لها ال gicleur تاعها هذا. هاوليكم اسقط هذا، نعاودو نبدلو ال gicleur هذا برك. وليت شوفوا هذا gaz de ville وهذا غاز قرعه. شوفوا الخربه تاعو تجي صغيرة شوية. ها ليكم شوفوا ال différence بيناتهم، هاي ليكم. ايوا دوك نركبوها، ركب هكا نغيروها برك. هاي ليكم ساهل خلاص. ايوا ركبوا هذه برك في الفوتو. مليحة مليحة. ايوا عندك نزيدو ندخلو tuyau مليح هذا يوصلنا هذا. ايوا نحبس بيه. ايوا نزيروه مليح. طلعت تاع الغاز وين راهي؟ كيف نجيبو زيد زير هذه صرا ولا نزيرها؟ مزيان. هاذيكم. ايوا شد هذه خبيها مرة في ال gaz de ville. خصنا نجيب برك صح. بعد ما نركبوا لها هذه هذا تاع القراعي الغاز. ايوا نروحو نشعلوه. اولا نتكاو على هذه، نتكاو على النار هذه، هذه فيها شعله. ايوا خصنا ندورو هذه قبل، ندورو هذه. ايوا نتكاو على الشعلة. شعلت الشمعة. شعلت الشمعة ما تبانش، ها ما شعلتش. ها واحد صارت تكال الحمراء هذه، الحمراء هذه تكال الحمراء هذه مليح. ايه تكال هي محلوب بالله القرعة كيما تشاف. روح ترى هاي شعلت الشمعة. عمي الطاهر اللي قال لي بقاطو. هو شاف اطلق، عاود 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 بقى حكم شوية. اطلق ترى، خليه يسخن شوية، خليه يسخن في المكوب شوية. ها صاي يطلع. هو مليح صاي. ايوا ايوا هاي النار ما شاء الله. الشيخ من هذاك راك تسخن الشيخ. ايوا زيد ها تزيد له منها هاي الشيخ. ها ما عندها حتى ما تزيد ولا نقص. هذه تزيد، هذه تحط في ال sept ولا في ال six كيف تخرج لك نار واحدة. بعد ما تسخن الدار هذاك راح تنقص، تولي النار تنقص. ايوا هذه هي. كاينه حاجة خلاف تقدر دير مثلا زوج قرع غاز وتبرونشيهم مع بعض وتخرج لهم ال tuyau لبرا، تولي تكروشي زوج tuyaux، زوج قرع مثلا غاز، تجيب لهم زوج طونديرات يوليو عندك زوج قرع غاز ويسربيو في tuyau واحد. ومن بعد تولي انت ماشي كل نهار تبدل قرع غاز، تولي مثلا كل سمانه تبدل زوج قرع غاز. فهمت عليا؟ هذا ما كان صاي. طفي برك، كي تطفي تقدر تطفي منه. هايوا هاي طفيت، تدرك على هادو الزوج ومن بعد قفلو قرع غاز. هذه هي، هذا هو شوفاج. عاد رشيد دعموه.